فأستفتح بما استفتح رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبه يوم الجمعة، فأقول: إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. فعلينا أن نتبع سنة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم في كل شأن من شؤون الحياة. وفقنا الله تعالى وإياكم بذلك. أيها المسلمون، إن طاعة الوالدين والإحسان إليهما والبر بهما وخدمتهما وصلتهما من أعظم القربات وأفضل الطاعات وأيسر سبيل إلى جنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ومما يدل على أهمية هذه الطاعة أن الله سبحانه وتعالى قد قرن ذكره بالأمر بالتوحيد، فقال: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ومعنى ذلك أن الأمر الأوكد بعد الإقرار بالتوحيد والإيمان بتوحيد الله سبحانه وتعالى هو أن يكون الإنسان مطيعا لوالديه، وأن يكون بارا بهما ومحسنا إليهما. وبالعكس من ذلك جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم عقوق الوالدين من أكبر الكبائر، وقرن هذه الكبيرة بالإشراك بالله. فقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ألا أدلكم على أكبر الكبائر؟ قال الصحابة رضي الله عنهم: نعم يا رسول الله، بلى يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم: الإشراك بالله وعقوق الوالدين وشهادة الزور، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وإن الأمر بصلة الوالدين قد جعله الله سبحانه وتعالى ليس للوالدين المسلمين فقط، بل للمشركين أيضا. فقال الله سبحانه وتعالى وعز من قائل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي. فإطاعة الوالدين والبر بهما لا يختص بالوالدين المسلمين، بل حتى إذا كان الوالدان كافرين أو مشركين يجب أن يكون مصاحبتهما في الدنيا بالمعروف. وقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه جاءه شاب وقال: يا رسول الله، إنما جئت إليك لأجاهد في سبيل الله. قال: أحي والداك؟ قال: نعم. قال: ففيهما فجاهد. وروي في حديث آخر أنه جاء فتى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأراد أن يجاهد في سبيل الله، فقال: إني تركت الوالدين يبكيان. فقال: اذهب فأضحكهما كما أبكيتهما، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ومن الوالدين الأم أخص بالطاعة وبالخدمة وبالصلة من الأب. فقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن صحابيا من الصحابة رضي الله تعالى عنهم سأله صلى الله عليه وسلم: من أصل يا رسول الله؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. ثم سأل رابعة فقال: فمن بعد ذلك يا رسول الله؟ فقال: أطع أباك، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فعلينا جميعا أن نهتم بطاعة الوالدين وبخدمتهما والإحسان إليهما والبر بهما، فإنه من أفضل الطاعات وأزكى القربات وأرجى عمل يرجو به الإنسان
أن يبلغ إلى جنة الفردوس إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وإما يبلغن عندك الكبر أحدهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسند ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى أصحابه وأزواجه وذريته والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأرأف أمتي بأمتي عمر بن الخطاب أصدق أمتي حياء عثمان أقضى أمتي علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وأصلحهم وأصلح ذات بينهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك وأوزعهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم أن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه. اللهم لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم يا أرحم الراحمين ارحم المستضعفين من المؤمنين في كشمير وفي فلسطين وفي كل مكان. اللهم يا أرحم الراحمين يا غياث المستغيثين أنجي المستضعفين من المؤمنين في كل مكان. اللهم أنجي المستضعفين من المؤمنين في كل مكان. اللهم وفقنا للجهاد في سبيلك. اللهم وفقنا للجهاد في سبيلك. اللهم يا أرحم الراحمين إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. يا أرحم الراحمين إلى من تكلنا إلى عدو يتهجمنا أم إلى قريب ملكته أمرنا. يا أرحم الراحمين اغفر لنا وارحمنا. اللهم ارفع عنا شوم أعمالنا يا أرحم الراحمين. اللهم يا أرحم الراحمين ارفع عنا شوم أعمالنا وارفع عنا البلاء والوباء وارفع عنا البلاء والوباء. اللهم أصلحنا وأصلح ولاة أمورنا. اللهم أصلحنا وأصلح ولاة أمورنا. اللهم أصلحنا وأصلح ولاة أمورنا يا أرحم الراحمين. عباد الله اتقوا الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.